طب الحنان كني هي زغرت كتير، صار لها 3 سنين عندي، 3 سنين قضيت لك يا عمري يا دلولي، لك القالب غالب شبق له قشنا قولي بس البق له، لك عيفة قميص داخلي، لك نعملك ابني قميص داخلي، كل شي بتلاقوا حل ما شاء الله، قميص داخلي نبع الحنان اموت واعرف، صار لي 3 ايام مفتح البراد صبح وظهر ومساء بلاقيها مقضوم منه متروكه بالبراد، خلينا احطها برا ياكلوا العصافير والله يعني نكسب اجر. لك حرام ابني حرام، هي نعمه هلا بيجي يصير بياكل اشبك بياكل اخضر واليابس. اذا هي قناعتين رجعها على البراد. نبع الحنان هي الموزه عم تقولنا من شان الله كبوني، ما في غيرها يتيمه بالبراد طلعي مسوده سوده يعني. لك عيوني يزيد بس برقته هيك اسود بس قلبه مثل العسل، لك روجي بقميط حليب اسوي لك كوكتيل يحبه قلبك تشربه وتتغذى تقبرني ان شاء الله. اقنعتيني